السلام على الجميع. اليوم غنقترح عليكم واحد البسبوسه اللي كتجي رائعة جدا، لذيذة رطبه من السما، غتعجبكم بزاف. ممكن تقدموها لضيافكم ولا لوليداتكم. كناخذ واحد le bol، كندير 4 كيسان ديال العنبه ديال السميد رقيق، كندير نص كاس ديال العنبه ديال الزيت وكنبسبسها مزيان. من بعد كندير نص كاس ديال السكر وكندير واحد بيضة، كندير جوج معالق ديال ال confiture، ومن بعد كنزيد قبصه ملح وكناخذ واحد vanille، كنزيد واحد vanille عفوا. من بعد كندير sachet ونصف ديال الخميره ديال الحلويات. كنضيف chocolat vermicelle اختيارية، ممكن تضيف اللي حبيتي. المهم كنزيد جوج كيسان ونص ديال الليمون، كنحرك المكونات مزيان بحال هذا الشكل اللي كتشوفوا. صافي كنسخن الفران ديالي من قبل وكندخلها، من بعد كنخرجها، كتجي رائعة لذيذة بزاف، غتعجبكم بزاف، وكنقدمها لوليداتي ولا لضيافنا. من بعد كتجي رائعة جدا، غتعجبكم بزاف، وبالصحه والراحة ومع.